السلام عليكم الزينات، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة يا رب. اليوم جيتكم بفيديو متنوع وراح نقول لكم على زوج صوالح مش ملاح بالكم منهم في الكوزينة، وراح تشاركوني التبحيره اللي بحرتها واش وجدت. لهنا كما راكم تشوفوا عندنا سباله، عندنا يومين ما جاتش، ونهار اللي جات راكم شايفين كي تجي سباله ما عليك غير تنوضي يا مدام. هنايا رحت directement للمواعين. هنا روتين ليلي مش روتين مسائي ولا روتين صباحي، يعني حنا نتبعوا السباله ونديروا روتين. هنا قلت سحر البحر وكاع، قلت خاصني نخلي مورايا كلشي نقي، كلشي فيه ما نقدرش نوض له الصباح ونوض لل ménage هذاك. نوض غسلت المواعين، غسلت القش، غسلت كاع واش كان عندي، سيقت كاع. هنا الحاجة اللي راح نقول لكم عليها، بالكو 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 من هذا الكاغط ديروه. انا هنا كنت درت la vidéo هذا، خدمت واحد الخطرة فيديو نهار اللي ركبت هذا الكاغط كاش بدلت كوزينتي وكاع، راه في القناة. والغلطة اللي درتها يعني هذا الكاغط ماذا بكم ما ديروش. نهار اللي جيت نديره، خاطش انا راجلي بناتري قال لي ما ديريش، قال لي نهار اللي تبغي تكري انا ما تقولي لي شكلاه، قلت له لا نديره. ايا راني نجري في الهضرة ما عليش تعرفوني. المهم هنايا كي درت هاد الكاغط ما يطيرش، الاولى ما يطيرش، تغسلوه شتو حنا فينا كي يجي داك الزيت وكاع تبغوا تمسحوا بالجافيل وكاع يولي صفر، تستعملوا هذاك السلك وكاع يتخرط. هنا راه يبان صفر، يبان مسخ ومش مسخ ولونه بهاك كاع. وثاني كنت دايرة في الرخامه تاع الرخامه تاني راه نص طاير ونص ما قديتش نطيره. المهم بالكو بالكو ديروه. والكارثه الكبرى شتو ديك دوك راهي في صوره مصغرة تاع la vidéo، هذيك الثقبه اللي تجي في لافابو ويا وتشوفوا واش تخرج لي منها. وركب عليا فار، انا واختكم ركب عليا فار منها، ركب عليا فار. واخت عندنا هذاك كيش يقولوا له راح لي، المهم لصق مع الحيط خارج لبرا. المهم بعد نتفكره ونكتبها لكم. من تما خرج لي فار. شنو نقول لكم ديك الثقبه قعدت ديما نبلعتها بالكتانه، بالكو منها. اللي عندها شي فار وما عرفت له غاره من تما يخرج. انا نقول لكم لهنايا حتى للي سمانه هاد التبحيره ما كنتش دايرة لها، جات على غفلة. رحنا نشوفو مع الليل ما لقيتش صوالحي كاع باش نشرو البز la bouillie سرابيت وكاع، مايويات ما درت لهم غير تاع العام اللي فات، من غير la bouillie اللي لقيت شريت لهم عند هذا. وعنده واحد الادوات جاي في حي الزيتون حدا امين، اللي يبيع صوالح الكاطو، يبيع غاية يبيع moins cher. انا نشري عليه مكياجي نشري عليه كلش. الا هنا حبوباتي نوضني على 5 تاع الصباح. شكون اللي راجلها كيما راجلي يبغي البحر تاع الصباح؟ صح هي صح. انا في الاول ما كنتش نبغي يجيني البرد وكاع، هنا كنت قارعتشو كنت رايحة باش نجيكم كلشي مع الفيديو. هنا كنت باغية ندير les beignets ولا les crêpes ولا وما قديتش. رحت درت لهم بالسمع، كنت شاريه كعك، نبغي الكاطو الناشف انايا في البحر، ما نبغيش داك الميدم وتاع الشوكولا وكاع. هذه صح قهوتي اللي تعرفوني نبغيها، نديرو حنا هاد القهوة كيما هاك ما نغليها ما والو، تجي روعه. المهم قلت لكم انا نوضني على 5 تاع الصباح، ووصلنا نقولوا مع جوية 7، مع انا باش وجدت صوالحينا ثقيلة وكاع. لهنا ديمارينا كما راكم تشوفوا الصباح الطريق خاوية. هنا normalement كانت 6، وصلنا للبحر غير حنا ومقروده غير شوية غاشي مش بزاف. هذا قلت لكم سيد الحلوف، باغي نقول سيدي جلول، هذا واد الحلوف. كاين واد الحلوف سيدي جلول حدا بعض، ما انا راجلي يبغي واد الحلوف. دانا تما التبحيره تاع الصباح تجي في النقا، البحر نقي، برد الحال، ما كاش السمش، ما مديناش معنا ال parasol هنايا، بحر نقي. وكيبدو يجوا الغاشي وكاع شايفين الماء الا كان ازرق يولي صفر. وراجلي ما يبغيش التبحيره في هذاك بالبحر معمر وكاع. كي ضربت 11:20 شورنا. كيما قلت لكم ما ديتش معايا، زعما ديت مبسس غير الكاطو الناشف سوا هادو تاع الشوكولا شوية لولادي. وما تضحكوليش على داك القوطي تاع المايونيز، ما كانش منا اللي ما تديش فيه السكر ولا الملح كي تكون خارجه كيما هكا. غير قولوا لي شوفوا هنا البحر خاوي كيما قلت لكم، غير حبات غير حنا وربي، لا حنا وشوية قروده من تما، شوية عباد مش بزاف. وهنا كي شافه بدا صاي بدا يتعمر، هنا كانت 11 وكاع قال لك نروحو. قلت له صحة هذيك هي، نوصلوا للدار نفطروا، تدوشنا افطرنا ضربناها بواحد الركده. شنقول لكم، كيما قالت بنتي ماما رقدت، بصح كنت حاسه روحي راني نعوم. ودرك ما بقى ما نقول لكم حبوباتي، تبقوا على خير، تهلوا لي في رواحكم. فيديو الجاي ان شاء الله ما تنسونيش حبوباتي بال j'aime والاشتراك اللي مشي مشاركة في هذه القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.